On pensait bien faire, يعني حبينا نديرو حاجة مليحة, حاجة تشرف بلادنا et tout, mais الله غالب تخدعنا. Et par contre نوعدكم بحاجه, بلي ماناش رايحين نسكتو, ماناش رايحين. حتى قبل عرضه كاملا ثارت ال youtubers والمؤثرة نور ضد قناة M6 الفرنسية في برنامج Enquête exclusive الذي يعنى بالجزائر بعد الحراك وفي الحراك أيضا، بسبب ما قالت عنه بأنه تشويه وتحريف لمحتوى الروبورتاج الذي صور كما قالت شهر جوان 2019، وأنها كانت تريد أن تظهر ما هو أجمل في الجزائر، لكن تم خداعها بحسب ما قالت من تصريحات. نقولها هي انه نحب هذه بلادي. J'ai toujours vécu en Algérie, ما عنديش une autre nationalité يعني ولا عايشه لهيك وهضرت على الجزائر ولا pas du tout. انا je suis une Algérienne وعشت هنا وكبرت هنا وقريت هنا وتربيت هنا، ويكون قدامي انا je l'harcèle باش يكون قدامي، و des fois زعما ما الخمار هكا يدنا ولا رقبتي تبان ولا يقول لي عاودي parce que رقبتك بانت. Il est très jaloux. هادي تاني تنحاو شغل مورايا كش ما يصرى لي ولا il est toujours là, c'est mon protecteur, c'est mon ami, c'est mon mari, c'est tout, c'est tout. كنت حكيت لهم، قلت لهم d'ailleurs نحكي لكم petite anecdote. انا par exemple كي نكون filmer ولا généralement كاين حاجة تاني حبيت نقولها هكا دوك تفكرتها، كي قال هو نغير عليها et tout وبلي كنا قلنا بلي il m'accompagne tout le temps وشغل il est toujours là pour moi toujours. نحاو غير les parties اللي يساعدوهم، و le journaliste هذاك اللي كان ي commenter عرف كيفاش يلعب ولحقوا واش حبوا هما. Donc هم كيف داروا غير واش حبوا هما باش يبينوا بلي انا بلي la femme algérienne elle est soumise زعما لازم. ما فهمتش واش حبوا يلحقوا exactement. المهم هادي يعني عطاو une image زعما ça dérange pas كي تكون une présence masculine. قال لهم نحبها نغير عليها، ما نحبش كي يكونوا زعما غير des hommes هكايا، ما نحبش تكون هي toujours لازم نكون معاها. بصح كي يكونوا des femmes normal تخرج على روحها دير واش حبت. حكينا بلي كنا نطينيو كيف كيف وبلي تعرفنا صافي شحال، وبلي من بعد ديك تزوجنا وتزوجنا par amour، وبعد هو اللي عاوني ويحبني ويغير عليا. و donc بعد تقساونا bon اذا كاينين قلال mais j'ai gagné une communauté اللي تحبني وهادو ما كاع نحاوهم. Bref ومن بعد هذيك كي كنا نهضروا انا ومروان، مروان عبر على وحطوا غير واش عجبهم. المهم قلت بلي ال début c'était difficile, y avait des critiques، بصح من بعد c'est bon. وقلت الحمد لله، هاد الكلمة هذه نشفى لها كي اليوم. قلت اليوم الحمد لله j'ai pas de critiques، كل واحد كيفاش يعني نهضرتها هكا oui avant يعني كتجيهم حاجة bizarre. Les débuts ديالي كانت جيهم حاجة bizarre وقلتها dans une phrase باينة، وهما bien sûr كوباو منه. Y a pas من قبل كتابته له بالك 5 سنين للور ولا ما كانوش كاينين بزاف les youtubeurs، ما كانوش كاينين يعني حتى انا ما كنتش نحط، لو كان عاد نولي 6 سنين للور ما كنتش نحط صوري فيسبوك، ما كنتش نحط j'avais une certaine image، ما كنتش نحط يعني ces dernières années. المهم قال لي OK bon d'accord، بدينا نهضروا، بدينا شغل من ال début تاع le montre et voilà. قال لي OK، sachant que مروان ما يحبش يبان. مروان يعني في les réseaux في les stories ديالي tout ça va ça va، هادو هما les وجاو لعندي ورحبت بيهم وتعشينا كامل كيف كيف وقعدنا وكاع. المهم ومن بعد تيك انا رحت هضرت مع مروان، قلت له مروان écoute ça serait cool que نديرو un passage انا وياك on est un couple très complice. Faut من بعد تيك كان c'était prévu يجوا عندي للدار باش يفيلميو كيفاش انا نتورني les vidéos ديالي، نديرو une petite simulation هكا على كيفاش نهضر مع les abonnés ديالي كي يكون ندير في les vidéos. هضرنا على beaucoup de choses، قساوني على le voile est-ce que داروه لك بالسيف ولا non، قلت لهم. Non, j'ai parlé mais j'étais fière de mon voile. سقساوني تاني est-ce que كي تروحي l'étranger تنحيه؟ قلت لهم non. On a eu une ما كاش على واش ندير حاجه ماشي مليحه لولاد بلادي ولا لبلادي اصلا. Donc voilà. المهم درت توضيح لكامل ma communauté. Je sais qu'il va y avoir des gens qui vont me critiquer, comme je sais qu'il va y avoir des gens اللي راح يوقفوا معنا. Donc انا en tous les cas عندي كلمه، ما راح نسكتو. Et puis كيما يقولوا toujours مول النية هو اللي يربح toujours. Donc حنا درنا les choses بنيتنا كيما قلت لكم، mais ربي على بالو. En tout cas نخلوها في يد ربي. On pensait bien faire، يعني حبينا نديرو حاجه مليحه، حاجه تشرف بلادنا et tout, mais الله غالب تخدعنا. Et par contre نوعدكم بحاجه بلي ماناش رايحين نسكتو، ماناش رايحين pour ce qui a été dit. Vraiment يعني انا en aucun cas قلت لكم ما حبيتش. Au contraire, je me suis donnée à fond. ما كانش عندي الوقت، ما كنتش قادره وهكاك، on a fait de notre mieux. Malheureusement هذا كاع ما تحطش. Au contraire, moi ça me fait mal de voir. انا نحب بلادي و je respecte كاع les femmes تاع بلادي، كامل كامل les femmes algériennes, je les respecte et je tiens à m'excuser. هو il les respecte ونخرجوا toujours، ما كاش واحد يفرض على الاخر. هذه قلناها نشفى parce que قصرنا un bon moment، حضرنا un bon moment، non قلناها، قلنا بلي ما كاش واحد يفرض على الاخر. On pensait bien faire، يعني حبينا نديرو حاجه مليحه، حاجه تشرف بلادنا et tout, mais الله غالب تخدعنا. Et par contre نوعدكم بحاجه بلي ماناش رايحين نسكتو، ماناش رايحين.